صباح النور عزيزاتي أعزائي، أش أخباركم؟ صباح النور أو مساء النور، سا ديبون فوقاش غادي تشوفوا هاد الوصفة. غادي ندير لكم على الأسية ديال اليوم البطاطا الحلوة، واخا ديال البطاطا الحلوة في الطاجين. ها هما العطرية اللي غنحتاجو. هنا عندك اسيدي الخرقوم، سكينجبير، القرفة، الملحه. الخرقوم انا اساسا دايراه مع لا دوز اللي خصها تكون ديال الابزار، لان دائما الخرقوم الا بغيتو تستافدوا منه من الانسمات ديالو من فيتامينات الكركومه اصلا خاصها شويش د الابزار. هنا الطاجين اللي غنطيب فيه درت فيه ميها وعويدات القرفه كيطيبوا، مش كيخرج الا فيه شي ريحه ديال شي طياب من قبل. داكشي على حسب نتوما شنو هي الوصفه اللي غديروا. بما ان انا الوصفه ديالي دابا غادي تكون فيها القرفه ودرت ميها وقريفه باش تحيد ديك الريحه شويه. كنت غندير شي حاجه اخرى فاش القرفه غندير كويراس ديال البزار ولا طريف الخرقوم صحيح ولا شي حاجه طيب. يلا نلتقي من بعد ما نعد. اللي غادي نحتاج من غير العطريه بصيله كبيره اللي غادي نحكها، والبصيلات الصغيورين غادي نقطعوهم كبار، والثومه بطبيعه الحال، والقزبور وشويش المعدنوس. نلتقي حتى الاخر حتى طيب. عاد غادي نزيد عليها زويته بلديه. بس باردون هذا ما كانش هذايا داكشي اللي ما قلتوش. الزبيب les raisins secs, j'ai oublié de les citer parce qu'ils n'étaient pas encore à côté de moi. Là, j'ai commencé déjà ma recette. هذا البصله حكيتها، ودابا غادي ندير العطريه ونشري منها. ها انا غندير العطريه حداكم. ها المليحه، ها القرفه كامل، ها السكينجبير، الزنجبيل، ها الخرقوم مع الابزار، كركما افيك بوافر، كركما والبحر الاسود، ها كورياندر اي بيرسيل، القزبر والمعدنوس، بقدونس وكزبره. فوالا هادشي اللي كاين. الزبيب ما غنديرو حتى نحطو مع البطاطا. دابا غادي ندق هاد التويمه نقمنها ونديرها وغنخلي شي تويمات رقاق هكاك مطلوقين معاها. مون ديو ملي كيتعسلوا شحال غزلان. اللي كيبغي الثومه راها صحيه، الثومه ما تخافوش منها، الثومه ما فيها غير الفائده. يلا نلتقي من بعد ما نقشر هادو ونقطعهم ونرجع معكم. ما درتش نهائيا الزيت اللي هي غنديرها فوق منه منين غادي تبدا البطاطا كتشحر وطيب تقريبا غادي تكمل في الفران. غنخليها مع شويش ديال الماء باش تشحر البطاطا. فوالا غادي نقشر على ما نقشر البطاطا، على ما نقشر الطريفه وهذوك الطريفات ديالهم ثلاثه اللي درت القيقين. دوك الرقاق اللي كيكونوا داخل دائما ديروهم في الطويبه ديالكم كيمشيو زوينين معسلين. شي ديزولي سي تري بون بور لا سونتي. غادي ندير عليها دابا ماشي غطيتو هو مسكين تهرسات، غير نسلفها مع الصديق ديالو بوجه اخر. دابا هادي تقريبا لاباز ديالي ديال الطويجنات، سوف كو ماشي كلهم كتكون فيهم القرفه. الحاجه الوحيده اللي كتغير ان القرفه ما كتكونش، وبعض المرات كتكون فلفله حمراء. صا ديبون شنو غادي يكون في الطويجنات. اوكي دابا غادي نقي هادو ونرجع معاكم. غنقيهم حداكم سيكون ندير دابا ديك حديته مغزل. يلا سيدي حديته مغزل.
نورمالمون البلاصه ديال شحال الطبقه عندي ديفون داف ديفيي ماشي هنا. هنا كلنا عندنا téléphone, la caméra et donc je vais rester là. Je prépare mon plan. Je vais voir un journal ou un sac plastique. Là, je vais directement les écritures. C'est que nous filmons, parce que je suis là. J'imagine que je suis pas là. Je vais aller les écritures du commun. وغادي نحضر واحد النص ديال الحامضه كما غتشوفوا معايا او غتكونوا شفتوا في واحد الوصفه ديال ولا تحت الطون باقي ما درتهاش. ملي كنكون كنقشر شي حاجه اللي كيسوكسيد كيكون حدايا واحد الطريف الحامض وكندهن عليه بلا ما نديرو في الماء الحامض تهبط الفائده كلها والفيتامين في داك الماء. غادي نديرو حنا غير ندهنو هذاك لو ليغوم او لو فروي lui-même. فوالا ما عرفتش وصلتكم الريحه ولا لا. Je ne pense pas. On n'est pas encore arrivé à ce stade. باش توصل الريحه ديال الطياب حتى هي انترنت. يلا بسم الله. حاجه اخرى البطاطا حاولوا ما تحطوش عليها بزاف نورمالمون. يعني الا كانت ما فيهاش لا ضريبات لا والو انا كنحكها غير بداك لابغونس ديال لو ليغوم لان فيتامينات بزاف وعاده ما كتحتاجش التريتمون. دونك عاده البطاطا الحلوه ما غاديش يكونوا فيها ما عدا راك عرفتوا مساله الوعي. هنا في المغرب بعض المرات هذاك الكساب مسكين داك الفلاح يسحب له تفوبر مع الخضيره ديالو الى عاز هذا كيكون عنده شي دواء ديال شي حاجه زيد بحال مثلا الكلموس. عباد الله الكلموس ما كتحتاجش نهائيا الدواء ما كتاثر حتى حاجه. وكاين اللي كيكون كيداز كيسقي شي حاجه بالدواء كيقول غنتهلا حتى في هاد الكلموسه. الواعي كيخص عمليات تحسين المجتمع المدني الجمعيات كيخصهم كذلك يقوموا بهذا الدور هذا لان نشيروا كل شيء كل القطاعات التلفزيون الاعلام نوعيو شويه. اما تنوعيو صاحبي ما جبتيش الدواء خصك تداوي خصك كيف عباد الله اللي كيمشي يشري الدواء من السوق ديال الاسبوع ويهز كيلو بالحفنه وما عارفش طريقه الاستعمال اكزاكت شنو داكشي داك الدواء. زعما واحد الهم كبير انا غنتغشتي هكذا نهائي ما غتبقاش تخرج. انا دابا داكشي ديال الصحه غنطفي عليه باش صافي اون فوا نقطع عليه البطاطا نديرها نزيد الشيء كلها نزيد لي زيموسيون المزاج. ما عرفتش دابا مره كنقطعها هكا نص او رباعي او اون رونديل خصوصا بحال هادي صغيره كتجي زوينه اون رونديل دوابق لان السوق رقيقه من هنا هادي كتجي دوابق زوينه. وانا كنحاول نمشي غير ديك البلايصات اللي حلوه ما غاديش نقشر كلشي. بطاطا حلوه قشره ديالها وهذه بطبيعه الحال مغسوله في الماء والملح والبيكربونات دو سود. راه ديجا دايره عمليه سبا واحد سيونس دوزات واحد لا سيونس ديال تبلا.
عادة البطاطا إذا تقع حلوة إلا لقيتها ديك الساعات كتكحلها هي بيان بيتو، لأن ملي كنقشرها كندوزها هكا دابا جوبونس هادشي غادي نزيد طاجين. ديالها داخلها سكيت فيها على والو مسكين، ولكن الحاجة اللي مزيان هكذا في الفران صافي كتجي غزالة. دابا راه درتها معاكم هادي هادي دابا ما عرفتش كيف ندير هادشي حتى يعود كنسجل كنصافي هادي البطاطا ماشي كنوريكم كيف تقشرها، تبارك الله كلشي كيعرف كلشي كيهدي حتى هاد الطريقه هادي سي براتيك، زعما واحد عملي ما يزيدش الشعرات عليه دائما. ملي تكونوا كتقشروا الخضره ملي كتكونوا فرشوا شي حاجه، سواء ديك الطبله اللي كتقشروا عليها، سواء في هاد لو بلون بحال الكانون كنقولوا الكوانين فوق الكوانين. شحال ديما سمعتوا الكوانين؟ الكوانين يا الله يلا البوطاجي يلا بقالكم شي حاجه اخرى باش نفسر لكم كل واحد على حسب اش كيستعمل من هما دوك البصيلات الصغيرة هادي. وهذه بلدية هذه الديو ديو اي والله يرفع علينا هذا البلاء والابتلاء ونحاول نستافدوا من هذه المصائب الجائحة علينا وعلى عبادنا وانتم عن بلاصتك الزعابة. اي فوالا نجوي كلشي كيبقى لكم نقيد بشي عاد حالكم في ندير صافي. فوالا جوراس منا انا غادي نصحهم وغادي نقطع. بون هادي ديك لابلونش اللي قطعت عليها نيت القزبر والمعدنوس هي براسها غادي نخدمها. اي ساي هادي اون روندير دوارو هادو والله يباركم موجودين ديال الزاج. راه قطعتو على البلاستيك، داك البلاستيك كتهزو منو كما قلت لكم. كاين الخشب تا هو صحي ولكن فات كاع في لي باكتيري ما خصوش يبقى فيه الخشب، غير يتغسل ويشرب الخشب مزيان، ولكن دغيا يتغسل ودغيا يتنشف. سينو الله يخليكم الدجاج تقطع كلشي كيقطع البلاستيك راه كتاكلوه مع الخضره ولا مع اللحم حدا وراسكم. كتعجبني هاد القنيطات نخليهم مربعين، هادي غنخليها صحيحه داك فوالا. انا هادي ساندويتش في البلاصي هادي عاوتاني داك اللي كتحط عليها
الطبسيل ولا الطنجره سخونه ولا هادي. هذا سي ان سيرفيس اللي كنت شريت من مونبوليي. Et je salue mon ami Amri, Sorel, Magali, ma chère amie. C'est lors d'un voyage à l'occasion d'un concert qu'elle a donné à Toulouse, entre Orient-Occident, que après le concert, on a dit, bien sûr, nos emplettes. Si tu te rappelles, Magali, c'était le service avec dessous plat, magnette, tablier et nappe pour le jardin, pour ma terrasse. Magnette, je les garde toujours, moi je suis trop émotionnelle. Je les ai toujours dit, allez, Montpellier avec Magali. Oui. Corona nous a privé de beaucoup de choses. Donc il faut bien qu'on tire les leçons qu'il faut. دابا نهضر بالعربيه لكم هذا اللي كتقطع على ديال الدجاج، هذا اللي كتحط على كذا سخونه كتفكرني بذكرى جميله. واحد ان سيجور كو جي باسي، واحد الرحله ندوزها عند صديقه ديالي مغنيه ماغالي سوريل، عندي معها مشاريع ان شاء الله. كانت مشيت بمناسبه واحد الحفل دارتو موسيقي في تولوز، لقاء الشرق والغرب. فمن بعد بطبيعة الحال ما داز السهرة، لأن من قبل كانت كدير ريبيتيسيون التدريبات وداكشي. من بعد بطبيعة الحال مساعدات وكومنتات معاها. دابا ها هي من بعد ما عرفتو التليفون كان عمر، مشيت درتو يخوا في تيليشارجا في الاورديناتور، و اونتر طون ما بين وبين انا قطعت ديك البطاطا اللي قطعتها، ستفتها لان خصها تستف وتقعد نكمل انا طاجيني. زدت عليها ديك البصيله، شوفوا كديروها دواور وكديروها ربوعه باش كتزوقوا، لا دواور ولا بد يكونوا تحت منها في الجناب باش هما اللي كيلقاو. شتي راه الطياب اش كتزيدوا بداك الزيوت، الزيت باش ما كتلصقش لكم الحاجه وما تحرقش، وبعض المرات بالعكس كتحترق هي وما كلتكم حتى الاخر. دابا ملي غادي نجي نديرها في الفران، راه درت الفران شعلته يطيب، انا بغيتها واخا هنا على المهل اللي عندها الامكانيه باش دير في الفران، من الاحسن ديروا في الفران، خصوصا الا كنتو كطيبوا على الغاز. مازال هذه انا غنقدر نقص منها وغادي توصلوا كامل، غير من الاحسن الفران داك الهواء سورتو ملي كتكون شاليغ تورنونت كيطور به كامل، كيليان كيولي بحال الطنجيه، ولكن على اساس انه كيكون سخون في الاول انا كندير له بريشوفاج اوتوماتيك. سينو غادي ديروا داك السخان على 250 على اكبر قدر عندكم، اكبر جهد عندكم. الا كان ديال الغاز اكبر جهد، الا كان ما نقول لكمش انا شنو عندي، الا انا عندي بريشوفاج هو راه يريغل راسو براسو. ومن بعد منين كندير الطويجن ديالي يطيب في الفران كنخليه في ديك شالور مجهده واحد ربع ساعه، غير تبقى تزيد تشد فيه العافيه. ومن بعد كنردو غير 150 ولا 160 غير شويه، غير بالمهل، يكمل بالمهل ولو اطول مده، ولكن كل شيء ما بلا ما يتحرق باش ما يتحرقش. راه الا لصق لكم هادي راه دابور داكشي اللي كيلصق كيضر، وفوق هادشي كله ديك البنه وداك البلده وداك الدغميره كتمشي لكم صافي. دابا ها نتوما تشوفوا غادي ندير قطيره ديال الزيت، واحد ان فيلي، ان بتي فيلي هكا غادي يدور عليه ونخشيه في الفران، نغطيه ونخشيه في الفران. فوالا كومين غادي نزيد له واحد وش القرفه، هذا تاي بغيت القرفه. انا هذا بما انني دايره فيه الزبيب ما غادي نزيد لا سكر لا عسل لا والو. نتوما الا كنتو كتبغيو مازال تيكون داكشي حلو، كنصحكم اما طحنوا واحد جوج ثلاثه التمرات مع الماء، شويه د الماء، ولا دقوهم مع الماء وحليو بهم من قبل، او كبوا داكشي عليهم. راه ما كنديرش الماء بزاف، هذا راه فيه واحد نص كاس ديال الماء، خليو غير البصله
اللي تشحرات فيها ديك البصله الاولى. من بعد صافي خليو هاد البصله على المهل تهبط لو جو ديالها فيه غادي طيب. هذيك القرعه باقا ما عمرتها في الزيت. انا غادي ندير فوالا ان بتي فيلي شفتو صافي. اي بما ان الغطا ديالو مسكينه تهرسات ايوا غادي تغطى بهذا الفراح. هذا الفراح كيجي قدو. وغادي دابا نطفي عليه هنا ونديه للفران. بون طاشي ندخل الفران. انا سخنته على 250. سخنته هو عندي بريشوفاج اوتوماتيك كيسخن اوتوماتيك. نتوما غادي تسخنوا على اكبر قدر الا 250 ولا الا الغاز على الجهات الفوق والتحت. من بعد دابا درتو 45 دقيقه شالور بولسي دايره الفرفاره فقط لان بالنسبه لي انا دابا احسن. الله اكبر 14 دابا ناقصه قسماين انا كنتقطع الضو. غادي انا في نفس الوقت غادي ندير واحد الفلفله والدنجال وبصله وداكشي يتحمروا يتشواو. الله يا بسم لا اله الا الله. المهم هانتوما غتشوفوا هو دابا راه مغطي فرح لان غطيتو تهرسات. الاخرين كيجيو صغار ونلتقي من بعد. ولكن راه ماشي ضروري الفرفاره. هذا اللي بغيت نقول. انا بالنسبه لي الفرفاره غادي تسهل عليا لان ملي غادي نحيد داك الغطا غادي تحمر من الفوق وتاب من التحت او ميم طون. وملي غادي ندير دابا الخضيره حتى هي تشوى غادي تشوى من الفوق ومن التحت. وكيمكن لك دير على طبقات متعدده وفي الطبقات كلها وكلشي كيطيب بحال بحال. راح ندهنهم بزويته وندخلهم للفران مع داك الطاجين ديال البطاطا الحلوه. Je vais juste imiter avec un peu d'huile d'olive et je mets au four avec le tagine qui est en train de cuire. Comme ça, je profite. J'ai mes légumes grillés et mon tagine. Bon, هاهي دابا هاد الخضيره تشوات من الفوق قلبتها. دابا غادي تشوى ثاني. الطاجين ديالي غليت عليه داكشي لبه وطابت وكلشي. هنا زدت بطيطات كيتشواو سي تري بون اوسي. من بعد جيت مع زويته بلديه وشويه د القزبر تبعوهم كل سلطه. هاهي غير تزيد تلبي. انا نرد عليها الغطا ديالها ونرد هذيك التشوى عاوتاني من الفوق. فوالا انا درت واحد 3 المطيشات كملوا مع الدنجال 3 ديال التومات سي تري بيان. فوالا نطلعوا على الطاجين ديالنا ديال البطاطا روعه. صافي دابا صافي جاهز. فوالا التتمه ديال غتشوفوا الطاجين ديال البطاطا الحلوه وشليضه ديال الفلفله شويه والدنجال. فوالا الطاجين ديالنا طاب. هانتوما كيما شفتوا راني حوجتو. دابا دابا هذاك المرافق الشخصي الوفي كذلك الفلفله ها فين كتطاب. هنا فين غادي تعرق ماشي في قلب ميكا. الله يخليكم ماشي في قلب ان بلاستيك ولا ان ساكون بلاستيك. صافي غير الاستعمال الله يخليكم ديال البلاستيك في الاكل في الكوزينه. حتى الا غادي تغطيو شي حاجه ولا تحشيو مثلا فلفله ولا هذه ماشي. العلب ديال الزاج او سميتها طبسيل ولا جبانه ولا شنو ما كان الدجاج وغطيوه. ستوب. كفانا من الاستعمال ديال الالومنيوم ديال البلاستيك. فكروا في الصحيحه. فكروا ان راه لي غان ديالنا مساكن اللي داكشي اللي كيدخل لهم ما صعيب عليهم التسويه ديالو. ما تستغربوش ملي كتلقاو بعض الامراض الله يحفظ
عند شباب وعند اطفال، السرطانات. المهم انا دابا غادي نبدا نقشر هذيك الفلفله. ما عرفتش كتبان لكم ولا لا، يمكن ما كتبانش. سي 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 سي, سي. المهم غنقشرها كل جديد، عارف نقشر الفلفله ونتلاقى معكم من بعد في الطبق النهائي. غنقشر ديك المطيشه حتى هي، داك الثومه. ما غاديش نقشرها كلها لانها كثيره. غادي نستف شي وحدين هكذا فوق طبسيل بلا ولا فوق شي حاجه مسرحه باش يبردوا دغيا، وغادي نكونجليهم بالقشره ديالهم لانها غادي تحميهم شويه من الثلج. سوفيد بيان سور فريمون. داكوغ، نلتقي. باي باي. هذه ما بلاكه دي كوبي الثانيه ديال الدجاج، غادي نسرح عليها الفلفله اللي غادي نكونجليها باش تبرد ليا دغيا، لان ما شقسيناها. ومنين غتخرجوها غير غتراجع، غادي تحيدو داك لابو ساهله من بعد. فوالا غنخليها بالحق كلشي ديالها، غير هذا باش ما ياخذش البلاصه بزاف. ها هو غادي نحيدو باش نيت ما يقطعش داك. دابا ندير معكم حلقه خاصه ديال الكونجيلاسيون، لان الكونجيلاتور راه ما ديروش فيه المواد كذلك لاصقه بالبلاستيك. راه كيما البلاستيك ولو هذوك لي ساك سبيسيو ديال ديال التغذيه، واخا من المخازن الكبرى دوك اللي كيتسدو كلشي، كيما مع الحراره كتسرب مواد سامه، كذلك مع الثلج خصوصا مع المسائل السائله. مثلا الا غادي تكونجليو الحبات ديال الروز ديال، لان راه هذيك حاجه اخرى حتى هما كنكونجليهم، الروز القطاني كلشي. ولكن الحاجه السائله انتبهوا، با بلاستيك دون الكونجيلاتور، ما ديروش البلاستيك في الكونجيلاتور. الا اضطريتوا، انا مثلا اللحم ولا الحوت ولا هذيك، ديروا قطف ديال الثوم او ساك ديال الكاريط وعاد بلاستيك. اوكي. هذيك الفلفله مطيشه وديك التويمه فريمون كوم بوماد كتولي غزاله. من بعد غنقطعها، نزيد عليها قزبر المعدنوس، كمون، شويه الحامض ولا ميم با، لان مطيشه فيه تبارك الله دابا كثيره، وصافي وزويته بلديه.